السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الإخوان. أول حاجة كما كتشوفوا واحد العنوان كبار ديال قضية عمرو وردة. قبل ما نتكلم في داكشي اللي بغيت نقول، يمكن هاد السيد الله يجيب ليه الشفاء مسكين، يمكن عنده شي مشكل، حيت هادشي اللي كيدير راه ميمكنش. أكيد كان غلط من الإدارة في التعاقد معاه لا هو ولا أيمن حسين، ولكن غادي نقول لكم واحد القضية. كما كتعرفوا أنه سينا في الرجاء هادشي كيضحك والله. سينا 10 أيام وفسخ العقد، ومشى لهاداك دوسكا القبرصي 5 أيام وفسخ العقد، مشى لهاداك استقلال طهران 8 أيام وفسخ العقد. اليوم معرفتش واش شاف خبر ولا مزيان ولا مازال، عفوا، أنه كان سينا في هاداك فاركو المصري دابا شهرين واليوم فسخ معاه العقد. يعني تخيل هاد المدة القصيرة شحال من فرقة سينا فيها. يعني كان يمكن التسرع من الإدارة. هاد المعلومات ما كانتش عندنا من قبل، هاد المشاكل اللي في هاد اللاعب. ولكن اللاعب قبل ما تسيني معاه راه أكيد خاصك تعرف عليه بزاف د الحوايج، وهاد الحوايج حنا ما عرفناهمش قبل أنه هذا ديفو فيه. المهم الله يعاونو، والله شي فرقة جديدة عاوتاني يسيني ويفسخ معاها. هذا يمكن باش ما نطولش في الموضوع ديال وردة، حيت مازال كاينين. غادي ندويو إن شاء الله على المفاوضات مع المهاجم وعلى المدرب زيمباو وعلى الأزمة المالية ديال النادي. فيمكن كما قلت لكم، فاش تبغي تسيني مع شي لاعب ديجا وقع لك مشكل مع لاعب مصري وهو اللاعب الثاني وقع معاه مشكل. يعني هاد المرة نتمنوا الإدارة ما تغلطش في هاد القضية. لا، هاد الإدارة اللي كاينة ديما عفوا، لكن اللي كاينة حاليا ولا اللي غادي تجي من وراها. فنتمنوا إن شاء الله اللاعب إلا بغيتي تسيني معاه راه خاصك تعرف عليه كلشي. هذا كاين واحد الارتباك أكيد غادي تلاحظوا، حيت هذه أول مرة تسجل بهذه الطريقة، وغادي نخدم في نفس الوقت ببيسي. كاينين شي معلومات قريتهم في البيسي يعني ضروري تشوفوا لي كنديرها باش نقراهم. الموضوع اللي بغينا ندويو عليه من ورا هاد القضية ديال عمرو واطا هي كما غادي يبان لكم بالنسبة للمهاجم. ما غاديش نقولوا الاسم، ولكن نتمنى إن شاء الله ما يكونش هادشي اللي يوصلني أنهم يكملوا معاه ويكون هو المهاجم الجديد ديال الرجاء. كما كنطالبوا حنا كاملين كجمهور ديال الرجاء، حنا ما باغينش داك الاسم مهاجم وصافي. مبغيناش الاسم يكون مهاجم فلان، حنا بغينا مهاجم في قيمة ديال الرجاء. هادشي اللي باغي الجمهور، ماشي أي لاعب مهاجم غادي تجيبو تسيني معاه فقط أنني سينيت مع مهاجم. المهاجم اللي غادي يجي خاصو يعطينا الإضافة، نستافدو منه في الألقاب ونستافدو منه من بعد ماديا. وكاينة هنا واحد النقطة نتمنى إن شاء الله، ما عرفتش واش تحيد هاد القضية لا من الرجاء من الوداد، باش ما نكذبوش على راسنا. لعاب كتجيبو مزيان كيصدق، العام اللي موراه
كيديه داك الأهلية ولا الزمالك، هادشي ما خاصوش يبقى. جبتي لعاب مزيان خاصك تخليه باش تزيد عليه لعاب خور مزيان ولا جوج، باش حتى انت تولي تنافس على العصبة وتجيبها. ما تبقاش انت توجد اللعابة للمنافسين ديالك. نتمنوا هاد القضية تحيد، ما تبقاش. وكما قال بودريقة، إلا عندكم مشروع رياضي ديال بصح، راه هو تخلي الركائز وتزيد عليهم لعاب. مبغيناش نبقاو نشوفو ديك القضية ديال لعاب كيجي في الآخر ديال العام كيمشي، يا إما كتبيعوه يا إما مكتخلصوه كيفسخ العقد. كنتمناو هاد القضية تحيد، وكما قلت لكم نتمنى إن شاء الله الرجاء المهاجمين خدامين مزيان. هاد القضية خدامين على الميركاتو من دابا، ولكن خاصكم تخدموا ما يكونش نفس الغلط. ما نبقاوش نعاودو في كل انتقالات كتوصل وقت ديال الانتقالات تنبقاو نخدمو وتنجيبو صفقات فاشلة. راه المشكل اللي عندنا حاليا، ما عرفتش واش تتفقوا معايا ولا لا، راه بان يمكن انه راه خاص اكثر من لاعب ماشي غير مهاجم. ونتمنى في لي كومونتير تجاوبوني وتخليو ليا المراكز اللي كيبان لكم انه الرجاء خاصها دير فيهم امتداد من غير المهاجم. نزيد نأكد انه المهاجم اللي كتفكروا فيه راه ما خدامش الرجاء وما غادي يعطي حتى شي اضافه، ومهاجم فاشل. يعني الله يرحم الوالدين، حنا تنقولوا فين تتكون شي حاجه كنشكروكم، ولكن فين تتكون شي حاجه خايبه كنتاقلوكم. دابا غادي ننتقدوكم على داك المهاجم اللي كتفكروا فيه، والكارثه هي لا وافق عليه المدرب. انا ما عنديش تاكيد ان المدرب وافق عليه. الا كان بداو تيتفاوضوا معاه بموافقه ديال المدرب، راه داكشي كيزيد ياكد الهضره اللي تنقول لكم. وسمحوا لي غادي نقولها بهذه العباره، انه مدرب فاشل وما غادي يعطي حتى شي اضافه للرجاء، باش نكونوا متفقين. ونتمناو يغيروا البصاله المهاجم اخر ويخدموا على هذه القضيه. ما كاينينش في لافريك، غادي تقدر تقول لي ما كاينينش في لافريك، ديروا بحال الاهلي وديروا بحال الزمالك وديروا بحال سان داونز والترجي. راه كاين امريكا اللاتينيه، كاينين في اوروب، راه تقدر تجي من عندهم مهاجم مزيان ولكن بثمن معقول. تبقاوش تخلعوا الجمهور بهاد القضيه. بغيتيو برازيلي خاصنا بقد وقد، بغيتو ارجنتيني خاصنا بقد وقد. وكاين عطا الله اخويا فنزويلا، دوك الدول ديال امريكا اللاتينيه اللي على قد الحال، ولكن تلقى عندهم مهاجمين مزيانين. راه داك النهار قلناها في اللايف، ديك بيترو مشات الدوزيام سيري ديال البرازيل وديال البرتغال وجابوا لعابه واعرين كيطيروا. الا بغيتو تخدموا راه غادي تخدموا. فغادي نمشيو كذلك باش ما نطولوش، ندويو على هاد باختصار على هاد الازمه اللي مبغاتش تسالي. دابا هاد نقولوا 10 سنوات، يعني من بوطريقه شحال بوطريقه بهذا المعنى. قبل ما يجي راه كما عارفين كان حالات بين 2010 و 2012، من وراها جا بوطريقه من 2012 2016. في هذه الفتره ديال بوطريقه بالضبط من ورا 2013، يعني من ورا كوب دي موند، بدات ديك الازمه بدات ديك 15 ولا 16 لعاب اللي سينيتي معاهم بمبالغ كبيره، ومن تما بدات هذيك الازمه. يعني تخيل واحد 15 ولا 16 لاعب جبتي وفي الاخر ما صدقوش وبقاو كيتسالكوا فلوس،
وكيمشيو للفيفا، الفيفا ما كتعطيهمش داكشي اللي كانوا كيتسالوا، حنا هادشي عارفينو، كيوليو مبلغ كبار. وتخيل غير 10 العام كان عندهم واحد المبلغ اللي ديجا كان سينتي معاهم مبلغ كبير ومشاو للفيفا. قداش غادي يولي هاد المبلغ؟ حنا عطينا مثال ب10 اللاعبين، يعني من تما بدات الأزمة. من وراها كيما كنعرفو جا حسبان من 2016 2018 كمل تا هو الباهية. جا واد زياد 2018 2020 صلح شي حوايج وقاد شي حوايج، ولكن شي حوايج كيما عارفين ما كانش ناجح فيهم. يعني بقات هذيك الأزمة. جا من وراها الأندلسي 2020 2021 والكوب داراب ودوك الفلوس اللي دخلوا ومالونغو وراحيلي، ومع ذلك بقات الأزمة. يعني الفيديو راه كاملين شفتوه وكاملين عاقلين عليه ديال الأندلسي، قال لهم اليوم نقولوا شي حاجة سميتها الأزمة ما بقاتش راجة، ومع ذلك بقات الأزمة. فين هو داكشي اللي واعد به البودريقة والمحاسبة والحساب وكاين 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 وكاين. كما تنقول لكم ديما، راه ماشي واحد اللي تياكل الرجاء، راه بزاف تياكلوا. يعني إلا جيت أنا نهضر غادي يخرجوا ليا 20 ولا 40 واحد. إذا نتا كليتي راه ناس أخرين واكلين معاك، يعني مكاينش اللي غادي يقدر يجي يتهمك وهو واكل معاك. من ورا الأندلسي اللي تقريبا نقولوا عام من وراه محفوظ تا هو عام 2021 2022. من وراه كما عارفين مول الشكار، هذا هو الرئيسي كنا كنتسناو فيه. صافي الرجاء تخرج من الأزمة، الرجاء نبدا راه اللي ضرب من 16/6/22 حتى 24/9/22. ودابا كاين بودريقة. كنتمناو كلنا أكيد أنه يصلح دوك الأغلاط اللي دار. هو عطاو وعود باش ما نكونوش غير كنتاقدو ديما. كاين شي أمور تسمحات، كاين شي مبالغ اللي خرجات مشات الناس اللي كيتسالوا دوك الفلوس، منهم لاعبين، منهم شركات تيتعاملوا معاهم، منهم فنادق، منهم. يعني داكشي اللي تكلم عليه الرئيس فعلا تسدد منه واحد الجزء. نتمناو حسب داك المخطط اللي دايرين هذا المكتب الجديد باش يخفضوا من هاد الأزمة وينجحوا فيه، وفي نفس الوقت تكون واحد الموارد مادية اللي تعاون الفريق حتى هي خدامين فيها. منها كما كتعرفوا محل جديد اللي غادي قريب يتحل إن شاء الله ديال الرجاء، غيكون يبيع فيه يتباعوا فيه المنتوجات ديال الرجاء. مازال كنحاول نعرف بالضبط داكشي اللي غادي يتباع وكيفاش غادي تكون الخدمة. من ناحية كندوي على المنتوجات ديال النادي، يعني التوني بالخصوص، وعلى لي كاليتي اللي غادي يكونوا، واش غادي تكون غير كاليتي وحدة اللي هي الدوريجين. هنا إلا كانت غير بوحدها راه كنظن أنه النادي مازال غادي يمشي في نفس الغلط اللي دار مع بودريقة شحال هادي، ومستغلوش واحد الحاجة اللي يمكن حتى هي. كاين بزاف الحوايج تقدر تدخل فيهم فلوس، ولكن اللي غادي يسمعك مكاينش. فغير كمثال، أنا غادي نبيع التون ديال دوريجين ديال الراجل مثلا ب600 درهم ولا 700 درهم. كاين واحد الفئة ما تقدرش تشري داك التون. شنو غادي دير؟ غادي تمشي للسوق، دوك المحلات
اللي كاينين في المدن كيبيعوا ميطاسيون كيما كنقولوا، ولا كاليتي ضعيفة، تيبيعوها ب80 100 درهم 120 درهم على حسب المدينة والمنطقة. علاش أنا منبيعش الدوريجين ديال الراجا مثلا في المحل ب600 ولا 700 درهم، نبيعو بالثمن اللي بغيتي مكاينش مشكل، ولكن نفس الشركة اللي كتخدم معاها غادي دير لك كاليتي قل مثلا ب300 درهم، ودير لك واحد الكاليتي ديال 100 درهم ولا 120 درهم. هاكا بهاد الطريقة بلاصة الجمهور ما غادي يمشي لواحد المحل وغادي يشري توني ديال الراجا ب120 ولا 150 درهم والفرقة ما رابحة فيها حتى شي درهم، غادي يشري من عندك انت، وهكا غادي يكون عاون الفريق ديالو. زائد بعض المنتوجات اللي غادي تقدر تبيعهم تما في المحل ديال الراجا حتى هما غادي يعاونوك كمدخول جديد. كاينين بزاف د الحوايج كيما قلت لكم اللي تقدر تعاون بهم الفريق والجمهور غادي يمشي يقتنيهم، وغادي يكون عندك واحد المدخول مادي جديد. نتمنى هاد الأزمة غادي نقولها بهاد الطريقة، الأزمة اللي بدات مع بودريقة سالي مع بودريقة كيما قلت لكم، يعني الأزمة راه بدات معاه فاش كان في 2012. من بعد اليوم كاين معنا بودريقة، نتمنوا أن هاد الأزمة إن شاء الله يقدر يخرج منا الفريق إن شاء الله. هادشي اللي كنتمناو. وغادي نمشيو للنقطة اللي بغيت نتكلم عليها كذلك، على المدرب. صراحة غادي ندوي على واحد النقطة اللي ديما كندوي عليها، وبزاف منكم كاين اللي تيتافق كاين اللي مكيتافقش، كل واحد الرأي ديالو. ولكن سالا عاوتاني الماتش ديال سوالو بالتعادل المخيب عاوتاني كتعطي اللاعبين الراحة. ما عرفتش أنا هاد القضية مبغيتش تفهمني نهائيا ديال فريق كيتعادل في مباراة اللي كان تيتسناه الجمهور أنه يربح، كيتعادل حتى تعطي اللعابة الراحة 3 أيام. علاش؟ كما كنت نتكلم مع واحد الصديق كان معايا في واحد اللايف مع الأخ عبدو وأخوه بديع. نتمنى إن شاء الله يحضر لي واحد من هاد المنبر، بغيت نقول ليه شكرا بزاف التعاون ديالك. أكيد غتكونوا عقلتو عليه حيت كنتكلم أنه عنده مع الإحصائيات وتيخدم هادشي. طلبت منو أنه يحضر ليا بعض اللقطات اللي غادي نتكلمو عليها إن شاء الله من بعد، ديال عدم استغلال بطريقة جيدة دوك الكرات الثابتة ولي كورنر اللي فيهم مشكل كبير. غادي نكملو على زيمباور كما قلت لكم 3 أيام ديال الراحة بمفهومات، وما عندها حتى شي مبرر أنك تعطيها للعابة لأنه ميستاهلوهاش. ما جبتيش كوب ولا ربحتي شي ماتش، هذا ماتش في البطولة، ماتش عادي تعادلتي فيه، علاش تعطيهم 3 أيام ديال الراحة؟ كما يعني واحد كنت غادي نحط الأوديو ديالو، ولكن للأسف هو مبغاش من حقو أنه صحفي وكيشتغل في واحد المنبر. كما كنعرفو الصحفي راه تيكون ملتزم، خاصو يا إما يتكلم في داك المنبر يخدم فيه، والرأي ولا الطريقة باش يشرح ليا الرأي ديالو ما صراحة أنا اقتنعت ما عنديش الحق باش
نحطو نقدروا نديروا ليه شي مشكل. كنت تنتكلم معاه وما بغيتش نقول حتى المنبر فاش كاين، وتكلم معايا على أنه كان في واحد المكان إكس، وتصادف مع أحد المدربين اللي تيشتغل في قسم وطني الثاني، واستغل هو هاد التواجد ديال هاد المدرب، وسولو زعما على زيمباور، على الطريقة كيفاش تيشتغل، واش كيبان ليه أنه يقدر ينجح في الرجاء. فكيما هو قال لي يعني فين طرح عليه السؤال، قال لي فاش قلت ليه الطريقة كيفاش تيشتغل، قال لي أنا زعما باقي ما كملتش السؤال، قال لي بدا تيضحك. قال لي أنا راه مازال زعما ما كملتش السؤال باش بديتي تضحك، وأنا سولتك زعما غير الطريقة كيفاش تيشتغل، باش أنت كمدرب غادي تشرح لي هاد الأمور التقنية أحسن. قال لي واحد الكلمة، قال لي راه كيف كتفرج أنت ولا أي واحد في الجمهور ديال الرجاء وتيتفرج في الرجاء، راه ما غاديش يفهم هذاك السيد كيفاش كيلعب ولا شنو باغي يطبق بالضبط. بحال واحد جمع فرقة، مشى تيلاعب الدراري، قال لك خويا عافاك دير لنا مدرب، مشى لا تفقه شيئا في التدريب، وتتقول له هذاك سير هنا، جي هنا، سير هنا، سير هنا. قال لي بحال هذاك الشكل، يعني ما كيبانش لك واحد الكاريزما في رقعة الميدان، في التيران تتبانش الكاريزما ديال المدرب. حيت كاينه واحد القضيه الاخوان، يمكن الصوره ديال الفريق ولا الكاريزما ديال المدرب تبان لك في رقعة الميدان. انا ما غاديش نشوف شكون اللي كاين في الغوتوش، وما غاديش نعرف المدرب، ولكن من خلال انني كنتفرج في واحد الفرقه نقدر نتصور كاريزما ديال المدرب والطريقه كيفاش كيلعب. فهاد السيد اللي معنا دابا، ما حتى بزاف منكم اللي كانوا تقول لك لا خويا ياسين نصبروا مازال الحال ما نحكموش دابا، ولاو تيقولوا انه مدرب فاشل وما صالحش الراجل، لانه خدا مده كافيه باش اذا كان غادي تكون شي اضافه غادي تبان. ما بان حتى شي اضافه، اذا هاد السيد ما غادي يعطي الرجاء والو. انا غادي نحترم الراي ديالكم في الكومونتير، كل واحد غادي يكون الراي ديالو كيما بغا، نتوما أحرار، كتب اللي بغيتي. أنا هذا رأيي الشخصي ديالي، قلتو لكم من كوب دارا. شوف من كوب دارا من دابا، وكنا تناقشنا عليه إلا عقلتو في كأس العرش، ولكن مازال كوب دارا بالضبط إلى يومنا هذا. باقي تنقول لكم هذا المدرب ما غادي يعطي حتى شي إضافة للرجاء، وما غاديش تشوفوا معاه شي نجاح. إلا كنتي غادي تقول لي كيما قال الرئيس نصبروا، كاين مشروع، راه لا بقى معاك واحد العامين ولا 3 سنين، راه بزمن ما يبين لك. راه 3 سنين ولا 4 سنين لا ما دار فيها والو، راه خاصك تدفنو، تشدوك الدبلومات ديالو وتحرقو. المدرب ألماني عندو دبلومات على أعلى مستوى، هاد المدة اللي دوز معانا خاصنا نشوفو. واخا غادي تقولوا لي الناس اللي مازال كيتيقوا في المدرب وباغينو يبقى، اللي تيقول لك لا مازال خاصنا نصبروا عليه، راه كيما قلت لكم، راه فرق كبيرة تتلعب بلا مهاجم. كاينين فرق كبيرة كتلعب بلا مهاجم، وانت خاصك تلقى الحل. راه انت المدرب، انت اللي كتخلص، انت اللي اجنبي، انت اللي الماني، انت اللي دماغك عامر، انت اللي عندك الدبلومات وعندك الشواهد. انت خاصك تصنع ليا حاليا هاد الفرقة اللي عندي
نولي نلعب بلا مهاجم، ما نبقاش نعول على المهاجم باش ما تبقاش كل ماتش غادي تجي تقول لي اليوم ما ربحناش وضيعنا فرص بزاف حيت ما عنديش مهاجم. هذا هو المبرر اللي كنولينا كنسمعو كل ماتش. راه في الرجاء ما خصناش نسمعو هادشي. شحال هادي كانوا لي كاليتي في اللعابة واعرين، ما كناش نتسناو المهاجم تيماركي، كان كلشي كيماركي، يقدر يماركي ديفونسور، يقدر يماركي واحد من الميليو، يقدر يماركي أي واحد تيماركي. دابا لا، ولكن كذلك عندنا بعض اللاعبين اللي يقدروا يعطيو إضافة ويقدروا يماركيو، كيما تكلمنا في آخر لايف إلا عقلتو. كاين صابر بوكرين، فاتي، زريدة كان تيماركي، يعني كاينين اللعابة تيماركيو. علاش هاد اللعابة زائد دابا الزرهوني وموهوب معتين، عندك بوزو. واخا بوزو تكلمنا على أنه ماشي ديال الماتش كامل وفين كيدخل دوزيام ميطا تيكون حسن، ولكن بهاد اللعابة اللي عندك وتزيد عليهم الزيلة، خاصك تلقى واحد التوليفة ولا واحد الطريقة ديال اللعب اللي نلعبو بلا مهاجم. ما تبقاش مركز على المهاجم، حيت ما حد الزرهوني موحد، ما حد مو باقي حتى هو موحد. ما يمكنش نبقاو كل ماتش نسمعو نفس الجملة من المدرب: ما ربحناش، ما ماركيناش حيت ما عندناش مهاجم. ما عرفتش، نتمنى في لي كومونتير تخليو الرأي ديالكم. واش نتوما مازال كيبان لكم، هذا سؤال يمكن نقولوا ديال الحلقة، واش مازال كيبان لكم أن زيمباور يقدر ينجح في الرجاء؟ هذا سؤال نتمنى تجاوبوا عليه في لي كومونتير الإخوان. انت كرجاوي مازال عندك الثقة من زيمباور غادي ينجح في الرجاء؟ ولا كان الجواب ديالك هو نتمنى تخلي لينا السبب اللي تيخليك تقول أن زيمباور مازال غادي ينجح في الرجاء. ونتمنى هاد الطريقة ديال التقديم الجديدة تنال الإعجاب ديالكم. كما قلت لكم، نحاولوا نزيدوا شي حوايج في القناة من غير الفيديوهات اللي كنحطو فيهم أخبار، من غير اللايف. نحاولوا نديرو كذلك بحال الشكل ديال البرنامج ولا حلقات، كل مرة نختاروا واحد جوج مواضيع ولا ثلاثة نتكلم فيهم. ونتمنى تخليو الرأي ديالكم في هاد الحلقة كيفاش جاتكم. وشكرا لكم الإخوان، والله يعاونكم.